قلت لك ان الشخص اللي على الشمال ده كنت انا في 2017، وان الشخص اللي على اليمين ده انا في دلوقتي في 2020. هل ممكن تصدق؟ ايوه، يعني انت عايز تقول انك خسيت يعني وظبطت نفسك بالكيتو ونظام الصيام المتقطع، يعني مفيش اي عوامل خارجيه كده او كده؟ انا بس مش عايز دماغك تروح لبعيد. وفي البدايه كده عشان نكمل الحلقه دي مع بعض لازم تعرف ان القوام الصحي هو 80% منه تغذيه و20% منهم رياضه. وزي ما اتكلمنا قبل كده ان كل واحد ليه اهدافه، سواء اذا كانت على مستوى الرياضه او على المستوى الشخصي. في ناس عايزه تظبط جسمها عشان بعض المشاكل الصحيه او بس عشان يبان شكله حلو في اللبس. النهارده هنتكلم عن الصيام المتقطع مع نظام الكيتو دايت. احنا عرفنا ان الصيام المتقطع في الحلقه اللي فاتت ان ممكن يساعدك كتير قوي على انك تخس بسرعه، بس هل النظام ده هيفرق مع الكيتو دايت؟ وهل فعلا مفيد؟ وهل الصيام المتقطع فعلا هيعمل نتيجه سريعه؟ يلا تعالى معايا ال10 دقايق دول واصبر لغايه الاخر. اشترك معايا في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل حاجه جديده. جاهز؟ يلا بينا. قبل ما نخش في موضوع الكيتو دايت، بدايه كده تعالى اقول لك اصلا انا ليه اهتميت بالتغذيه. سنه 2017 بالتحديد كان في بعض التخبطات اللي حصلت في حياتي، وزاد وزني لاكتر من 110 كيلو، رغم ان طول عمري رياضي جدا، الا ان الاكل الغلط ما كانش بيفرق معاه لا كبير ولا صغير، ولا حتى الرياضه اللي طول عمري موت نفسي فيها. والفتره دي انا كان عندي مهمه في بلد تانية، وبعد ما رجعت للبلد اللي كنت عايش فيها رحت اعمل تحاليل كده بالصدفه عشان اطمن على نفسي. ودي النتيجه: السكر الصايم يا جماعه وصل لاعلى درجاته قبل الدخول مباشره لمرحله السكر، والكوليسترول والدهون الضاره وصلت لاعلى درجات برضه. طبعا انا خفت جدا وحسيت ان كده بقابل المرض بصدر رحب. ابتديت يا جماعه اقرا واعرف ازاي اخس وازاي اني انزل الكوليسترول الضار والكلام ده كله. قريت في جوجل كتير جدا، لكن حسيت ان كله اجتهادات وساعات منهم حاجات مبنيه على اراء شخصيه. يمكن كلام فعلا مأخوذ عن حقائق علميه، لكن الحقائق دي واقفه عند تواريخ معينه ومش متطوره. ده غير طبعا ان معظمها خطوط عريضه من غير تفاصيل كبيره. وده دفعني بعد كده اني اكمل الطريق واتعلم اكتر واخد درجات علميه تساعدني واساعد بيها غيري، واحاول اصحح مسارات ناس كتيره قبل فوات الاوان على قد مقدرتي. كان مهم قوي تعرف قصتي عشان تعرف ان اي حاجه بقولها لك هنا هي مبنيه على تجارب شخصيه وعملتها على نفسي قبل ما اطلع واقولها لك. الحمد لله وصلت في 2020 من 110 كيلو ل 88 كيلو، يعني اكتر من 20 كيلو. والاهم من كده اني نزلت من السكر الصايم من 6.2 ل 5.6، وده الحمد لله مستوى السكر الطبيعي اللي اي حد محتاجه. غير ان الكوليسترول اتظبط، اللي انا كنت اصلا فاكره كوليسترول وراثي او فاميليا هايبر كوليستروليميا. ما تاخدش في بالك. لو عايز تعرف انا فعلا وصلت كده ازاي، خليك متابعني لحد الاخر واتفرج على الفيديوهات كلها اللي في القناة عندي، عشان كل فيديو هو عبارة عن تجربة انا قمت فعلا بيها بناء على علوم التغذية الصحيحة ومش جوجل. تعالوا في الفقرة اللي جاية اقول لكم على اهم نظام فعلا انا عملته وجاب نتيجة. الفقرة دي يا جماعة قعدت احضر فيها وقت طويل جدا عشان اوصل لك من خلال البحوث العلمية كل اللي انت عايزه لاخر تحديثات في عالم التغذية، وبرضه من خلال تجربتي. يلا تابع معايا لو عايز تظبط وزنك وتبعد اي امراض عنك من خلال التغذية السليمة. لما اتكلمنا قبل كده على الصيام المتقطع في الحلقة اللي فاتت، وعرفنا انه في 3 انظمة لنظام الصيام المتقطع. يلا لو فاكر قول معايا: نظام 16/8 تمام، نظام 5/2 تمام، فاضل واحد ها؟ ايوه، نظام 24 ساعة. برافو عليكم. ويا جماعة اللي عايز يعرف تفاصيل اكتر يا ريت يتابع الفيديو اللي هيظهر فوق ده. ها ظهر؟ ايوه هو ده. بس بعد ما تخلص الفيديو ده معايا. من الاخر الصيام المتقطع هو نظام بيخلص الجسم من الوزن الزائد، وده من خلال ان الصيام بيقوم بعصر الجسم من السكر المتخزن في الكبد على شكل مركب اسمه جلايكوجين. وخلينا متفقين ان السكر هو اول خزان طاقة للجسم بيستخدمها اثناء نشاطك العادي، ولو مفيش سكر الجسم هيخش على الخزان التاني سواء اذا كان الدهون او البروتين. خليك فاكر المعلومة دي كويس. لو الشخص قام بالصوم من 10 ل 16 ساعة الجسم بيحرق الجلايكوجين، وده بيستخدمه في الطاقة، ودي حاجة الجسم بيقوم بعملها عشان ما يموتش ويفضل مكمل. حتى لو انت حاولت تعمل كل الانظمة القاسية عشان تخس او تجوع نفسك، الجسم برضه هيفضل في حالة كويسة.
يبقى نقسم الحتة دي تاني بالراحة كده. بتاكل، الجسم بيخزن الجلايكوجين في الكبد، الجسم بيستخدم الجلايكوجين في النشاط. ما اكلتش من 10 ل 16 ساعة، ايه اللي بيحصل؟ الجسم بيكسر الجلايكوجين عشان الجسم يستفيد منه، بالتالي لما الجسم يستفيد منه مش بيلاقي حاجة تانية يحرقها. هيخش على ايه يا ترى؟ الدهون ولا البروتين؟ كده احنا قربنا من النظام اللي انت عايز تسمعه، نظام حرق الدهون. مش هو ده الكيتو دايت؟ يعني كده في ارتباط بين الكيتو ونظام الصيام المتقطع، صح كده؟ طبعا فيه، بس قبل ما الجسم بيفكر في الخزان التاني اللي هو الدهون، هو بيفكر في البروتين برضو. احنا بقى مش عايزينه يفكر في البروتين. طب اصلا هيفكر في البروتين ليه؟ وهنا بقى القصة كلها. عملت صيام متقطع وما خسيتش لان حضرتك او حضرتك كمية البروتين او السكر اللي اخدتها ما خلتش جسمك يحس بفقدان السكر اللي هو كان اصلا محوشه، او انك عوضت الجلايكوجين بجلايكوجين تاني، فبالتالي ما خسيتش. يبقى عشان الجسم يخش على خزان الدهون يبقى لازم البروتين ما يزيدش عن الحد المناسب للجسم اللي هو من 10 ل 25% من اجمالي السعرات الحرارية. ولو عايز ازاي تعرف تحسب السعرات الحرارية، اتفرج على الفيديو اللي موجود في القناة تحت، ازاي احسب السعرات الحرارية. وتعالوا بقى نتعرف على لما بروتينك يبقى مظبوط وجلايكوجين اتعصر في جسمك، ودلوقتي الجسم قدامه خزان واحد بس اللي هو الدهون. وهنا بقى بداية الطريق لعالم الكيتو دايت. تعالوا نعرف ايه اللي هيحصل مع الدهون وازاي الجسم فعلا هيستفيد من خزان الدهون ده. كتير مننا بيسمع عن الكيتو دايت من خلال مواقع البحث او سوشيال ميديا، ودايما بتسمع ان واحد او واحدة بياكلوا ستيك ولحمة ضاني والزبدة طبعا وكل الزيوت وخلافه. بس ما سألتش نفسك هل الدهون دي ضارة؟ طب ازاي الناس بتخس بيها؟ والدهون دي يعني ايه؟ بتروح فين؟ بتتبخر؟ خليني اقولك انك اللي سمعته ده ما يجيش نص المعلومة، بس النص ده هو بداية كلامنا عن الكيتو دايت. الكيتو دايت زي ما انتوا عارفين انه بيعتمد على الدهون وتقليل النشويات لنسبة معينة. الكيتو اسمه جاي من العملية اللي بتحصل جوه جسمك لما بتاكل الدهون وتتحرق، اسمها كيتوسيس، وهي عبارة عن استخدام الدهون كطاقة بديلة بدل السكر، الخزان الاول اللي احنا اتكلمنا عليه. وعلى فكرة ده بيختلف اختلاف كلي عن اي نوع تاني من الدايتات او الحميات التانية زي مثلا اتكن. ده اختلاف جذري، حبيت بس اقولها لان في ناس كتيرة بتلخبط بين الاتكنز والكيتو دايت. ده طبعا عشان جوجل. اكتشفوا العلماء فوائد حرق الدهون للطاقة. اللي بيحصل ان الدهون اللي في الكبد بتتحول لكيتونز وبتبتدي تمد الجسم بالطاقة، يعني كيتونز بتروح لطاقة. وعلى فكرة من قبل عصرنا الحديث ده الكيتو دايت كان من اوائل الحميات اللي حصلت بالصدفة في العصور السابقة، وخاصة في الحروب وخلافه، لان لما كانوا بيطلعوا حروب كان اعتماد الناس على اللحوم زي الغزلان وما شابه في الصحراء وهو اللي كان متواجد. يعني ما كانش فيه عيش سن ولا كرواسون ولا باستا بكريم ولا الصوص، يعني ما كانش فيه الحاجات دي كلها اكيد طبعا. فدي كانت بتساعدهم على الطاقة بشكل كبير، وده هنرجع نتكلم عنه بعد كده. خليك معايا عشان انا لسه ما جاوبتكش على سؤال الدهون، هل الدهون دي فعلا ضارة ولا لا؟ بس قبل ما ارد على السؤال ده تعالى كده نعرف سريعا ايه هي انواع الكيتو دايت. خلي بالكم يا جماعة ان اي دايت بيتبع نسب معين من السعرات الحرارية، لان زي ما قلت قبل كده في الحلقات اللي فاتت انه تحديد نسب السعرات الحرارية بيخليك محافظ على توازن جسمك من كل العناصر. وبما اننا بنتكلم على كيتو دايت فده معناه ان احنا بنعوض نسب النشويات اللي بتتراوح ما بين 40% ل 60% من السعرات وبنضيفها على نسب الدهون، وبالتالي الدايت بتاعنا هيتقسم للتالي. الكيتو دايت العادي، وده اول نوع وهو النوع الشائع اللي عند الناس كلها والناس كلها بتعرف، اللي هو بيعتمد على 75% من الدهون و20% بروتين و5% نشويات. ايه ده؟ انت قلت نشويات؟ ما تنساش ان اي اكل في الدنيا موجود فيه بروتين نشويات ودهون، ولكن الصح انك تحسب كمية السكر اللي بتاخدها من العنصر، واللي المفروض ما تزيدش عن 5% او 50 جرام في كل الاكل. وده طبعا مش اي حد يقدر يحسبه، لان مش كل الناس عارفة كل عنصر بيحتوي على قد ايه من جميع العناصر دي. النظام التاني يا جماعة هو نظام الدوري الكيتوني او
سايكليك كيتوجينيك دايت، وده من اسمه بيشرح نفسه. يعني انت بتستخدم الكيتو دايت دوريا على مدار 5 ايام في الاسبوع، واليومين التانيين بتستخدم النشويات بدرجة عالية. يعني ممكن الدايت بتاعك يبقى العكس، 70% نشويات، 25% بروتين، و5% دهون. وفي اليومين دول بس. النظام الثالث بتاعنا هو نظام الغذائي الكيتوني المستهدف او التارجتد كيتوجينيك دايت، وده يمكن بعض الرياضيين بيستخدموه اثناء التمرين، انهم بيدخلوا بعض النشويات او المواد السكريه قبل التمرين عشان تساعدهم على الطاقه. من الاخر يا جماعه، انواع الكيتو دايت دي كلها ما فيهاش غير الكيتو دايت العادي اللي كل الدراسات اتعملت عليه، ويمكن الانظمه الثانيه ما نالتش حظها من الدراسات، لان الهدف من الكيتو دايت هو كان معالجه بعض الامراض المعينه، وما كانش الهدف منه انه يخش في الرياضه خالص. ويمكن في المستقبل يتم دراستهم بشكل وافي، وبالتالي الاعتماد على النظام العادي هو هيكون محل الاهتمام. تعالوا بقى نتكلم عن فوائد الكيتو دايت، وهل الدهون حرقها هيبقى مفيد للجسم بشكل عام. تعالوا نشوف. الدهون من اسمها تحس انها حاجه تقيله على قلبك، وعشان هي فعلا يعني تقيله فاستخدامها في الطاقة بيقعد برضو فترة طويلة في الجسم، زي بالظبط لما كانوا في العصور الوسطى بيستخدموا الشحوم عشان ان هم يشعلوا بيها النار، واللي طبعا دي كانت بتقعد فترة كبيرة محتفظة بالإنارة بتاعتها حتى في الظروف القاهرة زي التلج والأعاصير والجاف. يعني من الأفلام اللي بتشوفها ما تلاقيش حد مثلا كان بيولع في رز ولا في شوال بطاطس ولا في كيس سكر، لأن حتى لو ولعوا فيهم مش هتدي نفس الوقت في الطاقة. وهو ده بالظبط الاختلاف بين الدهون والسكر. السكريات بجميع انواعها سواء اذا كانت احاديه، ثنائيه، معقده، مهما كانت مده الطاقه بتاعتها فهي مش بتقعد فتره طويله. اما الدهون كطاقه عندها قدره في الاستمراريه بشكل كبير جدا، وهنا ده اللي خلى تواجد بعض انواع الكيتو دايت اللي اتكلمنا عنهم في الاول يدخل في الرياضه بدل اعتماد الرياضيين على خزان الاول اللي هو. وده بالنسبه للطاقه. وبالنسبه للصحه تعالوا بقى نجاوب على السؤال ده، هل حرق الدهون فعلا مفيد للصحه؟ الاجابه على السؤال ده تتلخص في حاجتين: نوع الاكل اللي انت بتاكله ومشاكلك الصحيه. وزي اي دايت عادي لازم الاول تعمل التحاليل اللازمه زي السكر والكوليسترول قبل ما تقوم بعمل اي دايت، وبالذات الكيتو. وده لاسباب كتيره، ومنها مثلا ان مريض السكر اللي جسمه لازم بيعتمد على السكريات في الحرق ممكن يحصل له مضاعفات لو استخدم الدهون في الحرق، وده بالذات بيحصل مع مريض السكر الدرجه الاولى او اللي بيعتمد على الانسولين الخارجي، لانه لو استخدم الدهون في الحرق مع الانسولين اللي هو بياخده ممكن الجسم يخش في مرحله اسمها كيتو اسيدوسيس، كيتو اسيدوسيس او الحماض الكيتوني السكري، وده ممكن يعمل مشاكل كبيره جدا في الجسم بعد كده. انما لو شخص طبيعي جدا وعمل تحاليله كله مظبوط، الدهون المفروض تستخدم هي الدهون النافعه، ودي اللي بتستمد من البيض، الاسماك، الدجاج، المكسرات، الافوكادو، خلافه من الزيوت اللي ما فيهاش دهون مشبعه بدرجه كبيره. استخدام الدهون المضره او المشبعه زي اللحوم الحمراء، السمنه، الزبده، اللحوم المصنعه زي الهمبرجر، سجق، اللانشون وخلافه، ده مش صح، لان الدهون الضاره دي ممكن تزود الكوليسترول وبالتالي ممكن تسبب ضرر كبير جدا ومشاكل كتيره بعد كده. ده غير ان ممكن تؤدي لانسولين ريزيستنس او مقاومه عاليه للانسولين، لان الدهون المتراكمه على الخليه بتمنع وصول السكر للخلايا، وبالتالي ممكن يؤدي لمقاومه الانسولين في حرق السكر، وبدل بقى ما نستفيد من الدايت نضر نفسنا بيه. فعشان كده يا جماعه لو سمحتم، لو اي حد تعرفه مريض سكر او ضغط او قلب او كوليسترول، انصحه انه يراجع اخصائي تغذيه وما يعتمدش على اجتهاداته الشخصيه في الدايت ده بالذات. عرفنا ان نظام الكيتو هو نظام لحرق الدهون، وان نظام الصيام المتقطع بيساعد على حرق الدهون، فبالتالي تعتبر النتيجة واحدة. الصيام المتقطع بيساعد الجسم على التخلص من كل السكريات مع الوقت او في غضون ال16 ساعة اللي اتكلمنا عليهم قبل كده، والجسم هنا بيستعد لحرق الدهون، وبالتالي لما الجسم بياخد مقدار كافي من الدهون في الكيتو دايت يبقى هنا الجسم بيستخدم كل جهده في عملية الحرق وتخليصه من المواد السكرية واستخدام الدهون للطاقة. وزي ما اتكلمنا ان مش اي حد يا جماعة يستخدم النظامين دول مع بعض او حتى واحد منهم، ده اذا كان مريض سكر، ضغط، كوليسترول او اي امراض مزمنة الا بمراجعة الطبيب المختص. تعالوا بقى يا جماعة نلخص الحلقة دي مع بعض. الصيام المتقطع فعلا نمط في الاكل بيساعد على التخلص من الوزن الزايد عن طريق حرق السكر على فترات متباعدة اللي هم ال16 ساعة اللي اتكلمنا عليهم في الصيام المتقطع. الكيتو دايت نظام لحرق الدهون، يعني الجسم بيستخدم كل الدهون اللي بتدخله في الطاقة،
والعمليه دي اسمها زي ما اتكلمنا قبل كده كيتوسيس. الكيتو دايت مش زي اي نظام تاني زي انظمه تقليل النشويات زي مثلا اتكنز. الكيتو دايت هو نظام معين بيعتمد على 5% دهون او 50 جرام من كل الاكل بتاعك. الكيتو دايت او نظام الصيام المتقطع ما ينفعش مع مريض السكر، الضغط او الكوليسترول، ومن الافضل انك تتابع مع اخصائي تغذيه عشان يتابع حالتك ويعمل لك الدايت المناسب ليك. الدهون اللي بتتاخد في نظام الكيتو دايت هي دهون نافعه مش مشبعه زي ما اتكلمنا على الاكلات اللي فيها الدهون النافعه، لان الدهون الضاره ممكن تخلي الجسم يزود كوليسترول، وبدل ما تقلل الكوليسترول بالدايت ده ممكن يتقلب ضدك. في المره الجايه يا جماعه هنتكلم عن الكيتو دايت بالتفصيل، هنشرح فيه الاكلات والجوانب النافعه والضاره في النظام ده، غير طبعا بعض التساؤلات اللي هجاوب عليها في الحلقه اللي جايه. يلا خليك معايا واشترك، ولو عجبتك الحلقه دوس لايك وفعل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد في عالم التغذيه. وما تنسوش يا جماعه يا ريت تقدروا تعملوا شير لكل الحلقات اللي بتشوفوها مع اصحابكم عشان يستفيدوا منه برضه. الى اللقاء.